شو ما طولت؟ ايه رح جبتهم واجيت، وصلي رجعة يعني. حرزين والله. أنا جوعان كثير. ها طب يلا غير ثيابك وتعال. كل سنة وانتي سالمة، اشتهيت لك كالوردة. شو هي اشتهيت لك؟ شو هي، هريسة ولا بقلاوة؟ كل سنة وانتي سالمة، جبت لك هالوردة لحتى أعبر لك عني. يلعن عرضها مع صعبة. أنا جبت لك هالوردة لحتى أقول لك إنه خي. شو هي؟ هي لأنه عيد ميلادك. كيف عرفت؟ عرفت. ليكي يا بنت الحلال، أنا بحياتي مو جايب هدية لبنت، والله وكيلك صار لي يومين عم فكر بهالسيرة، إنه يعني شو بدي أجيب لك؟ أنا بشوفهم بالمسلسلات بيجيبوا ورد، وحتى إني رحت لعند بسام